انتم ما تسرون عليكم انتم ما تخجلون فشلتوني قدام الايران حتى وانا بعيد عنكم ماني مرتاح ايش فيك يا علينا كلك وبعدين احنا ايش سوينا عشان سمعنا هالحكي لا ما سويتي شيء امسوا روحك غشيمه ولا شيء رايح حق ابراهيم تتشكين ام طلعتني فرعون انا مأذيكم انا مدمر حياتكم عدو ولا لا وانت ولدي العود ريالك كبرك طيح الله حظك ما تعرف تدبر نفسك تعالوا ودوني تعالوا يبوني تعالوا سوولي لا والناس يقولوا لي ما شاء الله عليك يا سيف يا ابن ولد مبكر اكيد الحين ريال قايم فيك ومتحمل مسؤوليه هانت عليك من ولد خليهم يشوفونك ولد ما يعرف كوعه من بوعه تدري ليش لان طول عمري انا عايش ناقص ناقص ابوي يعلمني طول عمري عايش يتيم بروحي امي هي امي وهي ابوي هي اللي تعلمني وتوديني انت وينك ليش ما تلوم نفسك ليش ما سألت نفسك قبل تهني وتصارخ ابراهيم اللي تسولف عنه وانت مفتشل منه رباني بين عياله للاسف للاسف اقولها وانت حي شب ولا كلمه ولا تعلي صوتك علي ولا تحط راسك براسي فهمت باسل يا ما باسل خلاص باسل ما له شغل انا اللي رحت حق ابو ابراهيم وكلمته اني ما كنت عارفه شلون اتصرف شوف الولد يكبر قدامي ريال ومو قادر يختار الصح لانه مو لاقي ابو يوقف بظهره يوجهه يقول له وين انت وين طريقك انا مالي شغل فيه خلي يدبر اموره بالطقاق اللي طقه ايه هذا انت طول عمرك ما تتغير دائما تتهرب من المسؤوليه ومن المواقف سمعيني عدل واسمعني عدل انت ترى مو فاضي لكم ومشاكلكم تقطون على راسي وبلاويكم كلها على راسي لا يبا انا عندي عيال محتاجيني مو انا ما كنت احتاجك شوف انا مو فاضي لك انا عندي شغل اكثر مش على راسي وانت ايش ناقصك ريال عود ايش كبرك انت محتاج تشغل مخك عشان تعرف تدير امورك وانتي استحلى وجهك ورش كبرك جاب لي بيتك جاب لي ولدك مو فرارة بالفرجان دوري الأخبار العالم ودوري العلوم قالت عليك من مرة يلا عاد يلا